لزوجي. بنيه، اي بنيه ترى تبدل، تلبس لبسه حلوه، كذا، تدز تزوجها. انا من مرة متزوجه. شوف، اني فترة التصوير هنا، المشاهد اللي صورتها بشقتي، من ضمنها هنا بالصاله، بالغرفه، على باب الشقه، احتاج يصوروا لي من ال monitor، افتح تليفوني، احد يصور لي من ال monitor اني ادائي شلون دا ادي المشهد. فشي عادي انه استخدم الواتساب ورسل ودز وبعث من عندي الك، كلش عادي، طبيعي، وارد، ما ازكي بشر. هاي تصوير لل monitor لو لا؟ Monitor حتى يفهم السادة المشاهدين انه شاشة تلفزيون. شاشة. يشوفون. هاي هنا ساره ايش تسوي؟ دا تمثل بالصاله. منو لازم التليفون؟ ما اعرف منو. احدهم من الشركة دا يصور لي المشهد مالتي من ال monitor. يم ال monitor. تليفوني منو؟ مفتوح. Monitor منو قاعد يمه؟ سادة الإخراج جميعا، مخرج، مخرج منفذ، مساعد مخرج، شؤون ممثلين، كلهم قاعدين. شاشة التليفون شنو تصورين بيه؟ مقاطع الك؟ حبيبي، تليفوني اعطيهم اياه، صوروا لي المشهد. Okay، لا. انا دا امثل. أنت تقولين تليفوني فاتحته الهم. جدا طبيعي المخرج ياخذه يدز فد مقطع من تليفوني الى تليفونه. انت من اللي تليفونك بيه اشياء خاصة لك؟ كل شيء بيه. بنيه تليفونها شنو بيه؟ اليوم انا اشتري ملابس بالمنزع، اصور هذا حلو لو لا، ادزه لاختي، صح لو لا؟ اقولها هذا حلو لو لا، تكون كات، تكون فانيله، تكون لبسه، ادز زوجي هذا حلو لو لا، اشتريه لك لو لا حبيبي، ادز.